مشاهدينا الأفاضل، أهلا ومرحبا بكم معنا ضمن عدد جديد من استوديو إفريقيا سنتحدث فيه عن الحدث الإفريقي، عن العرش الكروي. سنتوقف في هذا العدد التالي من استوديو إفريقيا للحديث عن تصريحات جمال بلماضي الذي أشاد بالجماهير الرياضية وأكد بأن المنتخب الجزائري يتعرض للأسف لمؤامرة دانئة من أطراف تريد زعزعة استقرار المنتخب الوطني. كما سنتوقف أيضا للحديث ما تعلق بحكم مباراة المالي وتونس الذي ظلم نسور قرطاج في هذه المواجهة، ونتوقف عن لوبيات الكاف ولوبيات الفيفا في مواجهة إيطو والكاميرون لإبطال مفعول إنجاح كان الكاميرون. وإضافة إلى كل هذا سنتوقف عند مواضيع أخرى متفرقة متنوعة على الهواء مباشرة عبر قناة البلاد تيفي. في البداية دعوني أرحب طبعا بضيف هذا العدد، ضيف الشرف، قبل أن أرحب طبعا بمحللي البرنامج. محمد حنيشات، الحارس الدولي السابق الذي تألق في نهائيات كأس إفريقيا 96 بجنوب إفريقيا. آنذاك المنتخب الوطني أمتع وأبدع وأقصي أمام البلد المنظم. محمد حنيشات، اهلا بك، شكرا على تلبيه الدعوه والحضور معنا في البلاطو. مساء الخير كمال ومساء الخير الضيوف الكرام، ونشكركم على الدعوه هذه. شكرا لك. لاعب دولي سابق، ايضا لعب لعديد النوادي، وايضا محلل هذا البرنامج ومحلل قناه البلاد في نهائيات الكان. كريم غازي، راك بلي روج اليوم. السلام عليكم كمال. انا كالعاده اخويا العزيز كرفتي خونا والد. شكرا جزيلا. نرحبوا بخونا محمد. شكرا. وخونا معزوزي كالعاده. بالفعل الناقد الرياضي والصحفي مصطفى معزوزي، اهلا بك. اهلا كمال، الزلف اللاون. نرحبوا بالضيف تاعنا اليوم، الحارس الدولي السابق الخالوق خالد حنيشات. بارك الله فيك مصطفى، الله يحفظك. طبعا البداية نبدأها كما قلت بتصريحات جمال بلماضي الذي أشاد طبعا بالجماهير الرياضية وأكد بأن المنتخب يتعرض لمؤامرة. التصريح جاء في ميكروفون محمد أمين فقير موفد قناة البلاد إلى الأضواء الكاميرونية على هامش مباراة المنتخب كوت ديفوار وغينيا الاستوائية. Je pense que le Cham, tu peux pas le duper. Et Araf, il sait que son équipe elle est là, elle se bat, on affronte beaucoup d'adversités qui dépassent même le cadre. Voilà, aujourd'hui on est l'équipe visée à tous les niveaux, toute la journée en train de parler de nous. Alhamdoulilah, c'est on va dire la rançon de la gloire. On assume ce statut-là. On est comme ça en première ligne. Et puis voilà, ça va. C'est que de la bonne expérience ça, pour l'avenir, pour l'avenir. On assume ce statut et Inch'Allah, on va essayer de rendre fier notre peuple. En tous les cas, les joueurs sont déterminés. Hier, un but aurait pu changer complètement parce qu'il faut savoir aussi analyser. C'est vrai qu'on n'était pas très content du résultat final, mais en soi, quand on analyse, on est peut-être une des équipes favorites de ce tournoi, qui s'est procuré le plus d'occasions, qui a eu le plus de situations. Il aurait juste fallu un but et je pense que le score aurait été plus large. Là, on accepte ça et on se met au travail, on se remet au travail et puis on est déjà sur le prochain match. Allah. محمد حنيشات، اليوم هذا السؤال وهذا السؤال الذي يطرح، العلاقة الموجودة اليوم بين الناخب، بين المنتخب وبين الجماهير وبين الشعب، هذا نقطة. ونقطة أخرى، اليوم أضحى التعادل في الجزائر بمثابة هزيمة، عكس السابق كنا نتعرض لخيبات ونقصة من الدور الأول. تعادلنا مع سيراليون، كانت خيبة كبيرة لدى الجماهير. تعليقك أولا حول تصريحات جمال بلماضي. انا نظن كيما نقولوا الديكلاراسيون تاع السيليكسيونير سي لوجيك. ليكيب ناسيونال شامبيون دافريك، لي زيكيب لي بي دوكا كاع يستناو في الجيري باش يكونفرونتيو ليكيب. ماذا بهم ليكيب اللي راح تربح الجيري سورتو لي الاين ليكيب بعد. اون بليس لو بيبليك تاعنا شغل امن بالليكيب هذه دوكا صعيد ليكيب في لا لونسي. وجاب بالماضي سوي داير كونفيونس في الجروب تاعو، يعرف واش عنده دي جوار، ومأمن باللي ليكيب هذه يقدر كما نقولوا يعاود سيناريو تاع كوب دافريك اللي فاتت تاع 2019. مي لو بيبليك سي ماذا به فرح، ماذا به يربح كاع لي ماتش.
كوم كيما يقولوا سيبورتر الجيريان كاع الناس تحب تلعب نابورت كال ايكيب تحب تربح. كريم غازي، تعليقك على تصريحات جمال بالماضي وتعليقك حول التعادل الذي أضحى خيبة اليوم في قاموس الجمهور الرياضي الجزائري، هل سقف الطموحات ارتفع إلى درجة كبيرة؟ نعم، كرة القدم قلت لك 50 لا دينيير فوا كي جزنا في ليميسيون اللي فاتت وين جمال بالماضي عرف يقنع الجمهور الرياضي باللي كرة القدم ماشي علم دقيق. شاك ايميسيون نهضرها ماشي علم دقيق كرة القدم. عبا كي تدخل التيران عندك 50% تنجم تخسر تنجم تربح كيما تنجم دير ماتش نيل. حنا درنا تعثر هذا الماتش هذايا سي با لا فان دو موند، اون فا كونتينيي ا ترافايي وان شاء الله بروشان ماتش هكذاك باش نزيدو نكونسونطريو سور نوتر سوجي. الماتش راح تكون مقابله سهله بارابول. شفنا الماتش تاع غينيا الاستوائيه مع كوت ديفوار. مع كوت ديفوار شفنا لي دو زيكيب با مال ماشي كرون ماتش باسكو لي بريمي تور هما كاع ما شفناش حاجه كبيره في كاس افريقيا بكل صراحه. ولا تشاطرني الراي خويا مصطفى ولا محمد، ما شفناش مردود كبير، ما شفناش فريق كبير ولا فريق صغير، وهذه كره القدم. وانا نقول لك من هذا المنبر إليا بوكو دو سوربريز في لاكان هذه. سنعود الى المستوى تاع المنتخبات القويه والمنتخبات المتواضعه، طبعا ما بين قوسين. لكن مصطفى معزوزي الاعلامي والناقد الرياضي خليني يعلق لي على التصريحات، على هذه علاقه الحب الوطيده بين الناخب بين المنتخب وبين الشعب. قبل ما نتكلم عن العلاقه الموجوده بين الجماهير وجمال بالماضي من جهه والفريق الوطني من جهه اخرى، خليني نعلق اولا على تصريح بعد مقابله سيراليون وين تعثرنا. صحيت. انا واش عجبني في جمال بالماضي هو تحمله المسؤوليه. صحيت. الى بروتيجي لي جوار تاعو. حمل اللاعبين. ابريمير في قال لك انا اللي نتحمل مسؤوليه. تعثر. بصح الجمهور الرياضي كما قال جمال بالماضي يعرف خبايا افريقيه، يعرف باللي الفريق الوطني تعرض لمؤامره دنيئه. على بالك انا اللوم وكان عندنا فيدراليه قويه كيفاش الفريق الوطني لعب على الساعه الثانيه في حراره شديده وفي نسبه رطوبه. وصلت ما يلعبوش في هذا التوقيت. وانا ما لعبوش. حنا كنا نستناو يلعبوا بعد الفريق الوطني بصح لعبوا لو لوندوما. صافي دير واش كان يمنعكم تبروغراميو مقابله تاع بطل افريقيا حتى من الليل كنا نشوفوا مقابله جميله والمردود تاع اللاعبين يكون احسن. انا نقولها لكم انا والله العظيم ماشي باش ندافع على الفريق الوطني وعلى جمال بالماضي. انا تنقلت مع شبيبه القبائل الى الكونغو الديمقراطيه في لوبومباشي في 2010 مقابله تيبي مازومبي مع شبيبه القبائل نصف نهائي تاع رابطه الابطال الافريقيه. قسم العظام. انا كنت في لا تريبون كانت حراره شديده ورطوبه عاليه. انا ما لعبتش وعييت. ننسوا المباراه اللي فاتت لانه المباراه تحدث عليها الزميل يزيد في البرنامج بلاطو بلاد سبور. خلينا نتكلم الان ماذا عن المباراه المقبله. لكن قبل هذا محمد حنيشات، هل ترى توقيت المباراه الاولى توقيت غير بارع بكل صراحه؟ سي تري حاجه كيما نقولوا الحمد لله كيما نقولوا واش كان يهضر سيليكسيونر. سي لو بلوز امبورطون سي اون كريي بوكو دوزوكازيون. لا ريسيت ما كانتش معنا وحده اون بليس الحمد لله اللي طاحت في البريمي ماتش. دونك لادابتاسيون تاع لي جوار لي كليما لي تيران بالليل الاخر ان شاء الله كيما نقولوا. دوكا سي بور سا واش كان يقول لونترينور سي في يخدم. دونك لو ماتش هذا اللي هو اللي راح يبوسي ليكيب ناسيونال باش يراشتيو روحهم الدوزيام ماتش. كريم غازي، مصطفى معزوزي، محمد حنيشات، حتى يكون نقاش بينكم حول المباراة المقبلة. شاهدتم اكيد مباراة غينيا الاستوائية مع كوت ديفوار، قلت المستوى لم يكن كبير لكن المنتخب ليفواري حقق الاهم. كريم غازي صح الحذر مطلوبة. ما يخفالكش باللي صح ما كانش نيفو عالي ما كانش مردود كبير. مي شفنا عندهم دي جوار يتميزوا عندهم لاعبين لاباس بهم. شفنا المردود الثاني تاع كوت ديفوار خيبه امل. تشوف فريق كوت ديفوار وين كان في المستوى العالي ولا المردود تاعو طري مويا. فهمتني؟ تسمى هذه كي غينيا استوائيه ولا فريق كوت ديفوار نجموا ندو لي سي بوان ان شاء الله. مي بصح وشنو لازم انسان كيما يقول لك لي بي سور تير. تفضل مصطفى. بصح لازم نكونوا عقلانيين نكونوا لوجيك باسكو في المقابله تاع سيراليون شفنا بزاف حوايج ماشي ملاح. سي فري اولا في التشكيله يعني كانت مفاجات
وثانيا على المردود بعد بعض اللاعبين تكلمنا على مردود بونجاح في الحصه الماضيه كمال فينالمون مازال ما مصطفى مازوزي اطرح لك سؤال عفوا المقاطعه ونخليك تكمل وتعقب على كل شيء ما ساقوله. لماذا اليوم تحمل على ياسين ابراهيمي الذي كان بطلا منذ اسبوعين وكل اشاد بمستواه في البطوله العربيه ليتحول بعد مباراه سيراليون الى اللاعب الاضعف في المنتخب الوطني؟ لماذا لم يتحدثون عن بليلي وعن بونجاح ولم يتم الحديث عن عطال ولم يتم الحديث عن رياض محرز ولم يتم الحديث عن عديد اللاعبين فغولي في هذه المباراة؟ لماذا ياسين ابراهيمي هو المستهدف؟ لماذا ياسين ابراهيمي هو الذي كان سببا في هذا الاداء؟ بكل صراحه ياسين ابراهيمي باسكو جاتو لا بال هذيك فاس فاس، وانا باش نقول للجمهور الكريم من هذا المنبر باللي لقطه في كرة القدم ولا لقطتين ولا لاعب يضيع فرص، هذه هي كرة القدم. هو كي يضيع الفرصة هذيك تاع فاس فاس اللي الناس كاع طاحت عليه وقال لك مين لا غالب، هذه هي كرة القدم. ما لازمش تطيحوا على لاعب في مقابلة ولا في محمد في شوط. كريم اسمح لي، ما تنساش باللي كي ابراهيمي كي بونجاح بلايلي خرجوا من بطولة كبيرة، كان مستوى لاباس بك تاع كأس العرب. ان جوار او كريم لاعب فوتبال دي فوا وين تلحق لو السومي تدي كوباراب ومن بعد مور هذيك دير لاري سي ديفيسيل باش تعاود تولي لك تجوز هذاك الباساج. سي كومبيتيسيون سي ديفيرون وحده. الناس خليك لي كونديسيون بريباراسيون سي باش تكومباري الكاميرون مع قطر ما تقدرش تكومباري ولا في الكليمه ولا في التيران ولا لي مويا اللي كاين في قطر. لماذا محمد حنيشات اليوم الموضه الجديده نحملوا المسؤوليه للاعب هو سبب الخيبه، هو اللي قارد البالون، هو اللي ما كانش يمد لي جوار. شاهدنا عديد لاعبين لم يكونوا في المستوى. حتى نكونوا صراحه. شوف كمال لي كريتيك هذوك يكونوا لا فورس ليكيب ناسيونال نعطيها لك بالتجربه وكريم هنا كاين المجموعه لا فورس تاع المجموعه في هذو الهداير ما لقيت كريتيكي لي جوار. لا فورس تاعهم هذو الجوار بروفيسيونيل مدارين يجوزوا لي كريتيك هذوما ومدارين لي سيتياسيون كيما هذوما تيجوز اكوتي عاود كاين ستاف تكنيك اللي راهم معاه اللي راهم تشوف لازم تعيش مع لي جوار كيفاش هذوك. اون بليس لي جوار اللي عندنا دوك اكتير الحمد لله الجروب هذا يقدر يديباسي في المباراة خلينا نقول الأولى كانوا خارج الإطار. مصطفى مازوزي هل ترى من خلال اليوم في التعداد الحمد لله كل يشارك في الحصة التدريبية، عودة زروقي، عودة بن ناصر، عودة آدم والناس كل لاعبين راهم في بارك الله في البارح واش تعاود تروغروبا سي سير دوك عنده الشوا لونترينور سي با لا بروميير فوا وين لو جروب سير 28 اللي راهم بريزون دوكا سي في عنده شوا. Non, je pense que le match de la Guinée-Bissau يدخلوا avec استوائية الاستوائية باردون équatoriale la Guinée équatoriale على بالك يدخلوا avec un double objectif. اولا effacer le faux pas تاع سيراليون، ثانيا يوريو بالليك احنا مازلنا في ثوب البطل. وانا متيقن بوتيتر كانت عندي ثقه زائده بصح ماشي ثقه زائده. لكن صرت في الاسبوع الفارغ في استوديو افريقيا قلت سنفوز على سيراليون بكل سهوله. اسمع انا واش قلت؟ انا نشفى واش قلت؟ هل ستتراجع في تصريحاتك مصطفى؟ لا ما تراجعش. علاش ما تراجعش؟ لان انا مازال متيقن بالليك كي يكونوا الظروف مواتيه وكان في المستطيل الاخضر صحيح اش ربحنا. دونك انت تبروغراميني على الزوج السخانه والرطوبه ارضيه الميدان ومن بعد تقول لي درت تعثر. انا بور مو ماشي تعثر، هذا ستان كومبلو، هذه سي اون ديستابيليزاسيون. المقابله تاع غينيا واش يصرى باللي لي جوار يدخلوا بعزيمه باسكو اون با دروا ليرور. لي 3 بوان هذوك يفتحوا لنا طريق الدوزيام تور. ان ميم طون الماتش تاع لا كوب ديفوار ما تكونش باسكو 4 بوان نتاهلوا. توقع الفوز؟ نتوقع الفوز ان شاء الله باسكو على بالي باللي سي اون اوبيراسيون دو راشا. كريم غازي عنده الحق مصطفى. لازم اللاعبين دوكا عباك باللي البليز امبورطون دوكا. خليني نروح في التشكيلات. راك تشوف باللي كاين ثوره في التشكيله. كاين ثوره في التشكيله. مثلا اعطيني التصور هكذا مثلا في وسط الميدان. وسط الميدان نشوفوا فاغولي راهو عدم فاغولي معاه في وسط الميدان. قلت لك لا فاغولي دوك ناحي فاغولي ناحي ابراهيمي. هذه كيما نقولوا سي سا الفوتبول سي دي شوا. ابراهيمي على بالي بلي هذا الماتش مش راح يلعب. فاغولي
ولا اصابه لازم يريح المدرب ويعتمد عليه في هل بندبكا ربح نقاط لما دخل في الشوط الثاني؟ بيان سور لانه المستوى رفع. نورمالمون الماتش بروشان بندبكا يكون ثلاثي خط الوسط شكون كان؟ ثلاثي خط الوسط بن ناصر بندبكا زروقي فور خويا هذه كان المصادر المتقدره عندنا رسميا. سلوي كي كان لو ميليو تيران في كره القدم كان لو ماتش هذه على الجهه اليسرى دائما بالليلي، على الجهه اليمنى بالليلي وانا يلي عطال يريح شويه سليماني بن عياد سليماني راس حربه بن عياده محرز بن عياده وفي اللاك سونترال انا ليا رايي الشخصي طوقاي بالعمري ولا ماندي هادو هما الحديث على بالعمري وعلى ماندي. محمد حنيشات بون بن عمري ما تنساش باللي كان عنده بليسير وين كوباراب ما لعبش بزاف لي ماتش مو كومبيتيسيون ليكسبيريونس كيما نقولوا بوا تحب هذيك الحراره تاعو لي ماتش هذوما كيما نقولوا لونترينور بازي سيرتو سير ليكسبيريونس تاع بن عمري. جيد. نعود لك مصطفى معزوز عفوا نروحوا للجانب التقني خلوا مع التقنيين. انت كاعلامي ناقد رياضي عفوا المقاطعه كاعلامي ناقد رياضي عندما يقول الناخب الوطني جمال بن ماضي في تصريحاته بأن المنتخب يتعرض لمؤامره بدا مؤامره مفضوحه من لوبيات الفيفا من لوبيات الكاف عفوا على بالك الكوبرو مازال ما بداش هذه تاع لا بروغراماسيون تاع الزوج هذه كما يقولوا لونطري مازال ما شفناش البلا دو ريزيستونس والديسير هكذا وي نقول لك كيفاش شفنا كاع مقابله تونس مع المالي انا جاي لها في لافيدو شوف لك انا الفريق الوطني ماشي باسكو سور التيران ما تقدرش تربحوا ولا حبيت تكسر الفريق الوطني كسروا بهذه الامور الخبيثه باسكو انا واحد اللاعب اللي يلعب في اوروبا في درجه ناقصه ويسروتلوف يلعب في درجه عاليه نسبه الرطوبه 90% هذا بشر ماشي آلة. جيد. محمد حنيشات سير كيما يقول لك كليما انا جو بونس بالك بيتيت سي لي ديبلاسمون تاع الجروب باش راحوا للكاميرون كان شويه روطار في لادابتاسيون كانت قادر كان لو كان راحوا قبل ما تنساش بلي كانوا دي جوار بالكوفيد كان دي جوار بليسي ليكيب ناسيونال ما عندهمش لو طون تاع لو جروبمون كان كي راحوا لقطر نص ما راحش كان في سيدي موسى كانوا مرض بالكوفيد اون بليس كي يكون عندك في كيب نعطيها لك باغ اكزومبل صارت لنا احنا في السي ار بي كي يكون عندك دي جوار في ليفيكتيف دي جوار بليسي بالكوفيد طريقه ديفيسيل باش تعاود تريكوبيري لي جوار هذوك دونك اسكو يونطريني ما يونطرينيش اسكو يكون في لا فورم كيما صاحبه صعبه محمد سي صعيبه باش تعاود هادو الامور بالك الشعب الجزائري كيما نقولوا الناس اللي ما تعرفش مي في كره القدم صعيبه باش تعاود تحوس لو نيفو تاع ابراهيمي يكون كيما النيفو تاع فغولي ولا كيما يكون بن ناصر ما كانش كيفاش يكون باش يكون توازن في المنتخب الوطني. محمد انت تعرف ادغال افريقيا رفقه كريم غازي كلاعبين فوق ارضيه الميدان هل لما تكون الرطوبه عاليه اللاعب ينقص المردود تاعو حتى ياثر على الجانب الذهني بعدها يكون تاثير على الجانب البدني. سي سير كيما نقولوا سي اوتوماتيك كما قال لك مصطفى قال لك راح يشوف مع جياسكا ما قدرش هو في جوار كيفاش اون بليس لي جوار تاعنا اللي يلعبوا في الاوروب سي ديفيسيل في 4 جور ولا 3 جور يكون لادابتاسيون فاسيل مي جو بونس بلي لا رياكسيون تكون بوزيتيف بروشينمون. على بالك نورمالمون الميدسان كان يديرها على بالك في لاميطون نورمالمون يديروا لهم لي جوار لوكسيمتر هذاك قياس الاكسجين صحيت على بالك باللي كي تكون الرطوبه شديده عندك ان بروبليم دوكسيجيناسيون تاع الكور تاعك الاكسجين ينقص النسبه تاعو على بالك وهذا عنده تاثير على لو سيرفو il a besoin d'oxygène. طبعا توقيت المباراه على 8 ليلا في صالح المنتخب بوزيتيف ليكيب ناسيونال سي ان تيست وين نشوفوا الفريق تاعنا يلعب في لافريشور هذيك وان شاء الله تكون على بالك بلي الرطوبه كاينه في الليل ولا في النهار باش تكون على بالك الرطوبه تكون الليل. صح كريم اسمح لي انا ندافع على الفريق الوطني على مشكل تاع الوقت لا بروغراماسيون الرطوبه بصح ما ندافعش على الفريق الوطني كي تقول لي التيرا ماشي مليح باسكو موالفين لعبوا في التيرا ماشي مليح شاكير ماشي مليح صح البروبليم تاع لا بولوز اون دوا با بارلي ياك كمال ما نهضروش على سي فري قالوا لي على الملاعب باسكو حنا ما عندناش ملاعب تحب ولا تكره مصطفى كريم حنا ما عندناش ملاعب مي لي جوار اللي عندنا يلعبوا في التيران موالفين بالتيران ملاعب على كل حال محمد علي شاد عفوا المقاطعه للحديث بقيه نلتقي بعد الفاصل لنواصل الحديث ولكن هذه المره سنتوقف للحديث عن الندوه الصحفيه التي نشطها سفير الجزائر بدوله الكاميرون بومدين ماحي الذي اكد بان الجزائر دوله تساند الكاميرون في انجاح الكان في ظل تكالب لوبية الكاف والفيفا على الكاميرون لإبطاح إنجاح هذا العصيب. معنا لا تذهبوا بعيدنا.